مساء الورد. أحدث الدشاديش وأجمل الدشاديش الشتائية، فصالات جدا جميلة أو أنيقة أو جذابة، وبنفس الوقت جدا جدا سهلة، غير مكلفة إن شاء الله وغير متعبة للخياطة. يا رب إن شاء الله تعجبكم هذه الموديلات، فيديو جدا قصير ومميز، يا رب إن شاء الله ينال رضاكم. إذا أول مرة تشاهدون هذا الفيديو انزلوا اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس الكل حتى يصلكم كل جديد. شاهدوا الفيديو إن شاء الله راح تعجبكم وتنال رضاكم، وشاهدوا القناة وروحوا لقوائم التشغيل، وإن شاء الله كل شيء راح تجدون قوائم التشغيل، وإن شاء الله يا ربي تفادون. إلى هنا مشاهدة ممتعة، مع السلامة متابعين الورود.